الإدارة نشعر بها أن فما عندها نوع من الاستقالة، أعطت المناطق الصقوية للمجامع، وقات هي معناها كاين فرايجي شوية، نشعر بها كي معناها ما عادش دورها ريادي كما كانت قبل، خاطر هي كانت معناها أكثر من أي وقت معناها بكل ما يتعلق بالمناطق الصقوية هذه، من بناء تحتية، من نوعية ماء، من مديونية. تويك المجمع هو ولا معناها الأكثر اللي هو موجود أو كونتاكت دو لا بوبولاسيون، هو اللي يواجه الإشكاليات، هو اللي مطلوب منه باش يحلها معناها بجميع الوسائل. بالنسبة لنا احنا في المجمع واعيين بالمشاكل متاعنا، نعرفوهم ديجا طرحناهم مع الإدارة وحكينا فيهم وكل شيء وما لقيناش حلول. بالنسبة للمشروع متاعكم الجديد هذا هو طريقة طرح الإشكال بصفة مبسطة وكل شيء فهمت وزدنا تعمقنا في الإشكاليات متاعنا أكثر. مبادرات مع الفلاحة كانت غايبة ياسر، وجات في فترة من الأوقات معناها الفلاح يشعر بروحه وحده، ما عندوش سند، ما عندوش بلاصة يعبر فيها على المشاغل متاعه كل شيء. هذه فرصة باش لقينا معناها الفسحة هذه باش نعبروا فيها على مشاغلنا ونشوفوا المشاكل متاعنا ونحاولوا باش نلقاو الحلول مع بعض. المشروع يمثل فرصة هو هذا باش الواحد يتعرف مشاغل الفلاحين ومشاغل المجامع اللي تقوم بالتصرف في المنظومات المائية معناها بطريقة مباشرة وبطريقة تشاركية. C'est la première fois qu'on associe avec nous la recherche pour chercher de nouvelles solutions ou des solutions innovantes en matière de gestion collective des réseaux d'irrigation. Le Papagir est le fruit d'une concertation entre le ministère tunisien de l'Agriculture, l'Agence française de développement et le CIRAD pour la mise en place d'un programme de recherche-action dans le cadre de la stratégie nationale. Il a plus particulièrement comme objectif d'expérimenter des approches et des solutions innovantes pour l'autonomisation des GDA et pour appuyer l'action de l'administration. Dans la gestion des périmètres irrigués, comme dans la plupart des domaines, les problèmes sont avant tout humains. Et c'est d'autant plus vrai lorsqu'il y a plusieurs acteurs qui se partagent cette responsabilité. On sait très bien faire des bons projets en matière de conception et de mise en œuvre, mais gérer les systèmes, gérer ces projets-là, ça devient très difficile parce qu'il y a le côté humain, le côté social, la coordination, l'information. À partir de là, le défi n'est plus de trouver la bonne solution à chaque problème, mais plutôt de créer les conditions qui permettent à ces acteurs eux-mêmes de négocier chacune de ces solutions. Et pour y arriver, il faut pouvoir combiner plusieurs objectifs. D'abord, il faut créer un climat de confiance entre les acteurs en garantissant un cadre neutre. Deuxièmement, il faut construire un diagnostic qui soit réellement partagé. Il faut donner l'opportunité à chaque acteur de pouvoir s'exprimer librement, sans pression hiérarchique. Enfin, il faut essayer de rapprocher les visions entre les acteurs, de sorte à arriver à des solutions partagées et durables. C'est dans cet esprit que nous avons conçu et développé la démarche départ tout au long du projet. عملنا معهم عديد اللقاءات سواء كمجمع سواء كفلاحة، ثم من بعد كمجمع وفلاحة وجه لوجه، ثم من بعد مع المندوبية نتاع الفلاحة، ثم كانت اللقاء الختامي معنا في مستوى الولاية الكل، وتحورنا على الأشغال اللي قمنا بها الكل، ووصلنا معناها طرحنا إشكاليات معناها هامة وحاولنا نبحثوا لها على حلول مع بعضنا. الدور ديالنا حنايا هو اولا نتيحوا الفرصه لكل واحد يعبر على رايه ويدافع على المصلحه ديالو،
وثانيا هو اننا نحاولوا نقربوا وجهه النظر لواحد الحلول اللي يكون عليها اتفاق. هذه زون واحد وهذه اثنين وهذه ثلاثه. هذا صافي الوضع صحيح. الاشكاليات اللي شفناها هنا فيما يخص الماء، قلنا كون الماء نقص يصير طبيعي نتيجه عوامل طبيعيه. علاش تكلفه الماء من 90 تولي 155 وما عندكش حتى دور انك تقوم به؟ شنو الاستنفاع اللي استنفع به الفلاح؟ انت كي عملت الجمعيه هذه هكا 3 ورقات في يزيد برين هذه معناتها برين نتاع احتساب سعر الماء. الجدول اللي هاي عندنا اشكاليه كبيره فيه. ثمن الماء غالي. أغلبية الأصوات مشيت ارتفاع في أسعار الماء. من عوامل الارتفاع صار تعدد الهياكل المتداخلة باش يوصل الماء للفلاح. مندوبية الفلاحة شنو دورها في الوسط؟ في الورشة متعدد الاختصاصات يعني طرحت الإشكاليات الهامة والحوار وصل لابوتيسمون نتاعو. فما الاشكاليات اللي طرحت حاولوا معناها المشرفين وحاول الاعضاء نتاع سواء كان فلاحه والا مجمع والا معناها البحث بصفه جديه في الحلول. ونتصور انا يعني الحوار هو نصف الحل. اذا العجز اولا ناتج عن ارتفاع كلفه التسيير عند المجمع. هذايا يرجع بالاساس الى الضغط على الكلفه. بالنسبه للطريفيكاسيون هذه المندوبية تقوم بدراسة تاع تسعيرة مياه الري والتعريفة الممكن أن تتماشى مع اقتصاد مريم. المشاكل الأول أحداث شركة تعاونية في ذلك. المسؤول عن الأحداث يكون المجمع بالتعاون مع المندوبية. Pour moi, la situation idéale, c'est que l'administration et les agriculteurs discutent ensemble et fassent avancer les projets. Moi, j'ai rien à faire. C'est génial. Bon, dans la réalité, on va être à vos côtés. On va voir dans quelle mesure on est capable d'appuyer ce processus-là en fonction des moyens que sont les nôtres. اللقاءات هذيك والكونتاكت على عدة مناسبات خلى أمكن تجاوز بعض الإشكاليات ولا بعض ربما النفور ما بين الجمعية ما بين الفلاحة وزارة الفلاحة ما بين الفلاحين. ما هو إلا مدخل للناس الكل باش تمد يدها باش تساهم في تحسين المنطقة هذه. نطرح المشاكل ثم بعد ذلك نقرب وجهات النظر لبعضها. إذا كان قربنا وفهمنا المشاكل مع بعضنا وقتها الحلول تتلقى. هذا اللي تعلمناه. الكليما ستيميلون هذايا والأريحية في التعبير وفي التعبير عن المشاغل هو اللي خلق الجو متاع الثقة بين المسؤولين وبين الفلاحة. وصلنا لنتائج كبيرة ياسر لأنه معناها الفلاح ولا مقتنع ولا عارف مشاكل الطرف الآخر ولا عارف مشاكل المجمع، عارف الإدارة زاد عندها مشاكل وهو عنده مشاكله. ربما ساعد المشروع باش نفهم لي ريزون نتاع موقف كل طرف من هذول جذور المواقف. فهمتني لماذا المجمع يقف هذا الموقف، لماذا الفلاح يقف هذا الموقف، لماذا الإدارة تقف هذا الموقف. يعني الإدارة حتى كيف يكون عندها رأي ومن بعد تالي بالنقاش وباقتراح الحلول وبالإقناع تفهم اللي هو هذاك هو الواقع يلزمها تتعامل معاه. مثلا في الإشكاليات الكبرى مثلا طرحت في بعض المجامع اسونسيالمون في نابل بالنسبة للجامعة هي من لا ريسورس لا بيرينيتي دو لا ريسورس ضمان ديمومة استمرار التوزيع بالماء. حسيت المجامع فهمت اللي ثم إشكاليات يمكن ترجع للإدارة وثم إشكاليات تتجاوز الإدارة. ثم تفهم لمحدودية هذه الموارد وثم تفهم لمعالجة الإدارة
للاشكاليه هذه. خلال المشروع هذايا برشا فلاحه اللي هما يتواصلوا مع بعضهم، هما بني عم وهما جيران واحد، ووصلت لهم برشا معلومات ومقتنعين اللي المجمع هذايا راهو هو مصلحتهم، هو يخدم فيهم، هو ما عندوش حاجات مخبي عليهم، وقاعد بل هو معناها قاعد ينسق وقاعد يخدم. ومعناها قواعد اللعبه انه سعر الماء شنو المتدخلين فيه، شنو هي اللي يدفع المجمع، والا مثلا بالنسبه للخدمات اللي قدمها المجمع راهي هذيك امكانيات، وهو والفلاحه معناها نتصور اكثر فاكثر ولا واعيين بشنو المجمع هذا دوره، هو ما ينجموش يطلبوا منه ولا ما ينجمش يعملوا. Ça a été dit pas mal de fois, c'est la première fois qu'on rassemble l'administration avec les agriculteurs, avec les GDA. Parfois, classiquement, c'est l'administration qui vient pour donner des consignes et donner des orientations. Maintenant, il y a cet échange vraiment à part égale des deux parties et chacun s'exprime librement. Ça, c'est très important. تعلمت كيفاش مثلا نحاول باش نعاون المجمع فاش مثلا في الاقتصاد في الري، نعاون حتى الأعوان. وتعلمت زادة كيفاش نتخاطبوا مع الإدارة، كيفاش نتخاطبوا مع المجمع.